الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الصلاة علامة الإيمان. إيمان علامة نواس شغف القلب بالصلاة. قلب نواس لوي بجتا كون إبر قلب مازي إيمان فك ديان الضلال. جنة المؤمنين في الأرض. زمينار مؤمن قال الله جنتي دي انواس. من كان قواهم ايمانا زار ايمان بشي مظبوط يبر نواس لمبا، يبر دوا بيش، يبر يقين. فإن حضور القلب في الصلاة نواس ما زي بر قلبر حاضر قران خشوع ساتي كامل قري فرصف کوشش قري قائم قران على قدر رغبته في الله. زتو زدور رغبتا سي الله ركه. فبالصلاة يوزن إيمان الرجل. نواس لوي منشر إيمان ري أطفازا إبر حالات إبر قدر خدور الله ري إبر خدون نصيبة سري كيا مناجات رزاقا قريبو دي كنسيس لا واسطة فيها. نواس وري بشوت بندات دي الله درميانات خنو واسطة ني. فلا شيء أقر لعين المحب عند الله محب زبي عدر قريبر صغر فتولي تندا دي يبا الله بالا خلوة مزي محبوبر مناجات الله وقد أقبل محبوب عليه. الله بندرك إقبالار فلا يزن العبد إيمانه ومحبته لله تلي إيمان الله إك خدور محبته سدي يا نر ميزان كلي أطفى زيبو نواصلوي بشي إنصاف ولا ميزان. الصلاة دليل على محبة العبد للرحمن. بندي رحمن ري أدر قردي يا نر دلالتي دي نواس إبر وقت ري كيوت استعمال قرير إبر قلب هوكا توجهي خنسي سريكا محبت. فكل محب يسعى فتی آدر گره یه کوشش گردی بر اکثر وقتاری خده خاده مع من يحب زاره آدر گره زیانار آدر گره یاناره مازه وقتار هده. ويحرص أن تكون هذه اللحظات أحسن الأوقات له. حرص گردی زي وقتوا محبوب رمونتو أرزا زیانار فسنگ گره یانار إكا وقت لاغدين بشي شند جا وقتا. فقلبه حاضر فيها قلب حاضر قراكي. لأن حقيقة الحياة حياة حقيقة يدي قلب حاضر راكون. والذي يحب الله زي الله ري محبوب محبت قري تراه يحب قضاء وقته في الوقوف. إبيه فسنقر دي الله رمونتو تياير وقت گزاران. يسعى أن تكون هذه خير أوقاتي. کوشش قردي بر بشي بالا وقتا يانان كامل الحضور قلب لوي عقل لوي. هذه علامة الإيمان يعني دي دلالة إيمان علامة. فانظر إلى وقتك توار وقتك صا أين تضعه وفيما تقضيه. كيوم مازي حرار كيوم مازي گزارار. هذا الذي ينبيك حقيقة من تحب. حقيقة قري كيوري أدر قرار خاري أدر قرار يان لوي رطفا زيبا أطفا زيبا ديان لوي. فمن كان محبا لله زي الله ري محبت قريبو فإنك تراه يسعى ليكون جل وقته في القربة. يبي كوشش قريبو دي بيش باق وقتا مولا ربرك قريبانر الله المنتو تيان ومازي گزارانت. ومن كان محبا للدنيا زي دنیا ری آدر گریبو بی کوشش گریبو دی بیش تیم خرز گریبو دی ما يحب منها دنیا تو خنسی سره فسنگره یا نمازی. تل الله رمازی آراری این نواصر آدار نواصر ما تیم خاره بالله آراری توفیق دوك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.